بيتزا البتنجان ازاي هنقدر ان احنا نشتغل فيها. بجيب عندي البتنجان، البتنجان العروق، البتنجان المكبب، وقلنا عشان ما يبقاش يعني في بذر او بيقولوا عليه مبذر لازم يكون الجلده بتاعته سودا زي اللي حضرتك كده شايفاها بتلمع، يبقى جامد ما يبقاش طري. ده مهم جدا جدا عشان بتنجانه قدام حضرتك اهيت والطويله دي بتبقى ممتازه جدا. طيب تعالوا نشوف هنعملها ازاي. هبدا اقطع بالشكل اللي حضراتكم شايفينه، والسمك يكون تخين شويه. يكون كله مقاس واحد. تمام. حلو. تمام. مبدا ان انا اعمل ايه، اقوم واخد عندي البتنجان ده اهوت قلبها على الوش ده، وماسك عندي سكينه، بص بشرتها كده واجيبها كده. تمام اهي كده، ما انزلش للاخر يعني، وكده زي ما حضراتكم هنا شايفين اهي كده اهو، ادي البتنجان بعد ما شرطناه كده اهو. تعالوا ناخد عندنا الباقي برضو اهو. شايفه ما شاء الله البتنجانه من جوه عامله ازاي، زي العسل اهي كده. عشان هنبدا نعمل ايه، هوريك دلوقتي هنبدا نشتغل فيها ازاي. بص تقلبيها كده كده اهو، الجنب ده نشرطها كده، نعمل لها مربعات سن السكينة. وبعد كده في صوص بتعمل لها حلو قوي احمر، ولكن بعد ما ندخل دي فين الفرن لازم هنشويها الاول، ونكون مشغلين الشواية بس مش الفرن كامل، الشواية بس نبدأ نشغلها عشان نشويها. لو عندك شواية عادية او اير فراير ممكن، مفيش اي مشكلة خالص يعني، ممكن تدخلها الاير فراير برضه تشتغل معاك حلو قوي. دي مش مظبوطه قوي فايه هنظبطها كده. حلو تمام، سنه بسيطه جدا من الزيت الزيتون على السجين الاثنين. ورقه زبده ماشي، وابدا ان انا احط ايه البتنجان بتاعنا. بعد كده بقوم واخد عندي شويه الملح الخشن من فوق كده عليها كده من فوق، ملح الرشيد الجميل ده هو من فوق. وبعد كده شويه بساط جدا جدا من زيت الزيتون. شويه كده على كل واحده. الفرشة كده ندهن. يعني احنا ممكن نعمل حاجة احسن الطف كتير من كده. كل واحدة كده تاخد فرشة كده ومسحة من زيت الزيتون مع شوية الملح. يفضل انت تحط زيت الزيتون الأول وبعد كده تحط الملح. اه طبعا عادي يعني، ساعات في حاجات تخش قبل حاجات كده واحنا شغالين، لكن هو يفضل تحط ليه الأول وبعد كده تقوم يحط ليه الملح. ثوم، هنعمل الصوص دلوقتي بتاع البتنجان يعني. تمام، حط عندي شوية زيت زيتون، وبعد كده اقوم حاطط ثوم بسرعه بقى يا عم جمال كده. اقوم واخد عندي شويه ريحان، الله على شويه الريحان دول مع الصوص.
نقوم واخدين الريحان ده هوت ونروح فين؟ عندي على الثوم بسم الله هشوحهم كويس جدا، وبعد كده بقوم حاطط عندي معلقه كبيره من صلصه الطماطم ده الصوص اللي احنا بنبدا نشتغل بيه ايه بنعمله للبتنجان نفسه. بجيب 3 4 طماطمات مبشورين كده ونقوم حاطينهم، واجيب طبعا ميه شويه ميه سخنه كده نحطهم مكان الطماطم ديت، بعد كده بقوم واخد عندي شويه من الملح وشويه فلفل سنه كمون بسيطه قوي حلو جدا، وعلى النار بقى الكلام ده هوت ونسيبها لحد ما تبدا اللي هي ايه تتقل شويه نبقى نجيلها تاني. طيب ممكن نحط الكمون ده هنا، ناقص ايه بقى؟ ناقص حاجه اخر حاجتين اتنين هنعمله بقى. الموضوع بسيط جدا وسهل، ان البتنجان بتجيبيه حضرتك وبتحطيه عندك الفرن زي ما انت شايفه كده، اللي عايز يحشي بقى من جوه حاجه يحشيها، عايزه تحطيها ساده كده زي ما هي بالجبنه بسيطه، عايزه تاخديها اصلا بعد ما تتشوي وتحط عليها الصوص بس الاحمر من غير اضافه جبنه من غير اي حاجه براحتك. انا هاخد عندي الهوت دوج كده ايه هقطعه وعندي شرايح عشان هعمله كحشوه للبتنجان نفسه، عندك شويه لحمه مفرومه مثلا مع الصاجين ولا حاجه ممكن تشتغلي بيهم برضو، او بالخضار شغال تبقى حلو جدا يعني. شويه زيت زيتون كده اهوت بحطهم عندي في طاسه كيتشنوفا، ونبدا اللي احنا ايه اشوح الهوت دوج زي ما حضرتك كده شايفه قبل ما يتحط على البتنجان نفسه. مش عندكم ريحان اخضر ممكن تستخدمي اللي هو الريحان الناشف او شويه زعتر اللي هو الاوريجانو، ممكن تستخدمي شويه صغيرين تحطيه برده مع زيت الزيتون يطلع معاك الحاجه حلوه جدا. هدي بقى النار هنا شويه ونديها عندي التقليبه كده بقى تمام التمام. ناخد شويه ده هما ده جمل معلقه كده ونقوم حاطينها فين على الباشا ده اهو شويه كده صغيرين اهو شويه صغيرين قوي ونقوم حاطينهم على الهوت دوج كده بيخلوا طعمه لا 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 في حته ثانيه خالص اهو. حتى لو بتعملي بيتزا خدي شويه صلصه البيتزا دول وشوحي بيهم، حتى بص اللون بتاعها في الطاسه بقت عامله ازاي بقت في مكان ثاني. البتنجان بتاعنا بعد ما قطعناه شرايح ادانوه شويه زيت زيتون شويه ملح قطعناه بسمك 5 سم كده او 2 سم اعتقد يعني 2 سم كده او 3، وبعد كده شرطناه من جوه حطيناه شويه ملح خشن وشويه زيت زيتون ودخلناه الفرن. بعد كده عملنا له شويه صلصه اللي هي زيت زيتون ثوم مفروم وشوحناهم كويس جدا مع بعض، وبعد كده حطينا شويه صلصه طماطم وشويه ريحان مفرومين وعصير طماطم وشويه ميه وملح وفلفل وكمون ومعلقه سكر صغيره، سيبناهم لحد ما تقلوا وخدنا شويه منه وحطيناهم على الهوت دوج بتاعنا وقلبناه مع شويه زيت زيتون فبقى عندك بالشكل الجميل ده، وعندنا شويه الجبنه اللي هنبدا نشتغل بيهم. طيب الصلصه دول على ريس كده اهو ونقوم حاطين كده الايه بص البتنجان بقى عامل ازاي اهو استوى خلاص شايفه بقى عامل ازاي ماشي. بقوم واخد عندي الصوص الاحمر اللي هو احنا عاملينه بالريحان ووزعه كده. الصوص الاحمر ده كمان احنا ينفع نتعمل بيه بيتزا برضو شغال زي الفل يعني، لو عندك عجينه بيتزا ممكن تشتغلي بيها يعني. بس قلنا نعمل حاجه كده حلوه جديده كده وجميله وسهله وبسيطه ما فيهاش اي مشكله خالص. بص اهيت اقوم واخد ديت كده جمل واقوم واخد اللي بعده حطينا زي ما حضرتك كده شايفه بس كده تمام.
زي الفل. اخد بقى الجبن. شوية جبن كده صغيرين. عالمية دي خلي بالك والله عالمية بجد، انا بحبها قوي ديت. ساعات كده بعملها لهم عندي في البيت، بيعجبوها جدا، بيعجبهم جدا جدا الموضوع ده. ولو مع مثلا بتحطيها مع توست كده وتاكليها تبقى جميلة اهي. كل كده شوية بديهم شوية جبن. كده تمام. وناخد عندنا الباقي برضو اهوت زي ما حضراتكم كده شايفين. بعد ما خد الجبنة من فوق شكله حلو قوي.